تبارك الله مع السي محمد فريكس. الدراري ضرني الجوع اليوم، جينا عند السي محمد فريكس الحي محمدي. المشروع هاي الشوايه العجيبة، لا غلا على مسكين، 15 درهم، ناضيه نقية ديال ولاد الشعب، بالشلاضه بالخبز بكل شيء ليها. ها هو السي محمد فريكس. ها مرحبا بالرجال، مرحبا. يا نبقى. سوق السلام، الحي المحمدي، شوية 15 درهم، فيها شلاضه، فيها الخبز وفيها المناضه. يا الله اش بغيتو. مرحبا بكم السي محمد فريكس، الناس ديال المشروع، تحية. تبارك الله على السي محمد فريكيزا، تبارك الله عليك. الصحة والراحه. الله. انا الدراري شوية من الحي محمدي، المشروع تحية، المشروع الحسن الثاني والمشروع والحي محمدي. تبارك الله مع السي محمد فريكس، هاي ب 15 درهم، تبارك الله فيها كلشي، فيها الخبز، هاي شوية باقا سخونة، البصله وشلاضه وشي ب 15 درهم مع السي محمد فريكس. هاي شوية ناضيه الدراري. فيها معاك، فيها معاك الصلاة، يلا معاك الله. هاي. ها هو السي محمد فريكس، تبارك الله شوية من عندي ما نقول عليها. تبارك الله عليك السي محمد، اش تقول لصحاب الحي الى جيتوا الرجال مرحبا بكم. الشوايه ديال فريكس معروفة على الصعيد، الدار البيضاء كامل، حنا معروفين كنديروا الشوايه هنا، كيعرفونا الرجال بحال وجهكم، وجيو وشوفوا بعينيكم وغادي يعجبكم داكشي مزيان. تبارك الله مرحبا عليك. بكم. تبارك الله عليك السي مرحبا فريكس، الله يحفظك السي محمد. تحية للناس حي محمدي، الناس المشروع، الناس حسن، مشروع حسن الثاني. تحية للناس المشروع، مشروع جديد سوق السلام.